أحسنت أيها الأب بكثرة الدعاء لولدك الصلاح والاستقامة والهداية والسلامة من الفتن، سيجازيك الله عز وجل من جنس عملك، وسيكثر ولدك من الدعاء لك، حتى وإن رأيته في حياتك مقصرا سيكرمك الله عز وجل بشيء لا تحسب له حساب يهيئه الله لك بعد موتك. فأكثر من الدعاء لهم، خاصة أن الأبناء الآن في هذا الزمان يتعرضون لفتن كثيرة وصواد عديدة، وابتلوا بأشياء ما كانت موجودة في أزمنة قديمة. فأوصي الآباء بكثرة الدعاء لأولادهم وأولاد المسلمين وتحري أوقات الإجابة، والله أوصي بذلك، كثرة الدعاء لأولادهم وأولاد المسلمين، أن يهديهم، أن يصلح قلوبهم، أن يقبل بها على طاعة الله، أن يصرف عنهم الفتن، أن يهديهم إلى صراطه المستقيم، يكثر لهم من الدعاء. فإذا كان المرء كثير الدعاء لأبنائه وأبناء المسلمين سيهيئ له الله بعد موته من أبنائه من يكثرون له من الدعاء ومن أبناء المسلمين هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. يقول الشيخ: المعنى الذي في هذا الحديث انتظمه قول الله تعالى في سورة ياسين: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. نكتب ما قدموا أي باشروه في هذه الحياة، وآثارهم أي آثار أعمالهم، ما ترتب على أعمالهم مما عمله غيرهم أو انتفع به غيرهم. نعم.